lifestyle، بعد red flags، تنجم تسال اللي تحب عليه الكل. اسال اللي تحب خويا، موجود. ما فماش. دا. Non. موجود دا. جيبوه جيبوه، يزي يزي، هاي هاي. عسلامة. عسلامة، مرحبا. عايش، ça va؟ الحمد لله، كيفك انت؟ الحمد اما صوته بحاح اكثر الحقيقه. لله. شنو تعمل في الدنيا؟ نخدم سكرتير، وانت؟ businessman. اسمع سيادتك. انا كيف سمعت صوتك هكا قلت هذه كانت عندها سهرية. يا اخي اللي كان في اسمه هذاك، شو اسمه يا اخي، اللي كان في الفتنه خرج لنا في ماتشي ولا شيء الحكايه؟ امبارح. لا، مريضة شوية اليوم. ان شاء الله لاباس. اش تعمل business؟ ايش قالها؟ لا، مريضة شوية اليوم. كيف سمعت صوتك هكا قلت هذه كانت عندها سهرية البارح. ذا من الاول حل بتحس، قالها سمعت صوتك هكايا شويه قلت هذه كانت في سهريه البارح. لا، مريضة شوية اليوم. ان شاء الله لاباس. اش تعمل business؟ Bon، chanteur ومنهم حاجات investissement متابعيني ولا حاجات هكا، كل نهار وقسمه في حاجات هكا، نعمل ضربات في كل شيء. يدي بدات تاكل هكا، يدي بدات السوابع بداو يعملوا هكا، بدني من داخل بدا يعمل هكا. كنت سكرتير في شنو؟ وين بالضبط؟ في شركة في؟ لا لا، psychothérapeute. C'est intéressant. عايشك، كيفاش عادي نهارك؟ Entraînement، خدمة، شنو دار. ترينا؟ Musculation انا en fait. Musculation. خدمة، شنو دار. ترينا؟ Musculation انا en fait، نترينا وراني C'est bien. ونعملهم الكل. Mais la musclé حسب ما سمعت. شوية وبرا. بي. وانت كيفاش تعدي نهارك؟ والله خدمة، أنا نحب خدمتي برشا، فهمت، وساعات entraînement زايدة، فهمت. وتحب ال sport؟ على كثر ما نغزلو كيفاه يلبس ومنقيلة doré وثلاث اكسسوارات و blazer و noir وشعره كله بالجيل فهمتي، و businessman ويحكي هكا، على كل ما نقعد نذكرك فيه باش تحشيله زب. Sport ولا ما؟ شوية. Juste musculation. أي، juste musculation. اخي عنده مشكلة في ال M ولا في ال U ولا في ال I ولا في sculation. وتحب ال sport ولا ما؟ شوية. Juste musculation. أي، juste. Musculation يا اخي اسمها ولا انا وذنية صحيح؟ انا بهيم في الفرنسي برشا معناتها ويشرفني، هي اسمها musculation ولا انا غلط؟ Musculation. Donc نجم نرينيك معناها. تحب ترينيني؟ Oui. Bien sûr. ما نحبش ال salle، معناها كي باش تعمل لي coaching نحبها في الدار، فهمت، privé. مرحبا، حتى انا ذاك اش نحب. الحاجات ال privé. تحب ال privé برشا؟ اه oui. Apparemment عندك قعدات privées انت ولا؟ انا الحقيقه نحب يا ودي شبيها العباد الزب يا اخي، يا ولدي اربطوا الزبي، نيكلو كاد نيكلو كود نيدو عمل له الزبي ويعد بيت متاع كلب بس النمي. صحيح، معناها ديما بتلقاني مع الباب معناها الاصحاب نتاعي اللي نكونوا معاهم، donc نحب. سبايدر مان خرب الدنيا يا جدعان، عروضنا من غير حدود وسبايدر العنكبوت، تيري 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 هوب. يرحيم يرحيم ارحيم يضرب، merci beaucoup يا رحيم يا غالي على الزوز gifted sub، ثلاثة ولا gifted sub، hat-trick من رحيم، ثلاثة gifted sub، شكرا جزيلا يا رحيم، وهكذاك شبح ذينا رد بالك تليم. Les soirées privées. نجم نعطيك حاجة؟ اعطيني ترى. أوه. عيد الحب هو من نهارين déjà، اش عملت في Saint-Valentin؟ والله عديت وحدي، ما نكذبش عليك، فهمت. ما خرجتش حتى سهرت مع اصحابك؟ لا، كان جيت en couple نخرج، mais انا célibataire، je préfère نقعد في الدار. هو نحس عيد الحب معمول célibataires اكثر، يحتفلوا به déjà les célibataires اكثر. اي، انا نتصور كان ال couple ويت لغة جاسة هذه. يخرج. فهمت؟ انا الحقيقة كانت عندي سهريه كنت نغني فيها، donc ما انت تخدم عاد مش كيما، فهمت؟ لا، كانت خدمة اكثر، oui. voilà. اما généralement ما نمنش بهم برشا. يا جوبا، صاحبتي لقيتها مكرزة، قالت لي أنستك بنادرة يا عليه. ما لا لاعب يغيروا البنات، رد بالك، راهم يغيروا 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 يغيروا، مش normal، يغيروا يغيروا من بعضهم. صحبات تلقاهم الاخوات والرضاعة ومتربين مع بعضهم، فهمتي؟ ويلبسوا حوايج بعضهم، يغيروا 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 يغيروا، مش normal. فهمت؟ لا، كانت عندي سهريه كنت نغني فيها، donc ما انت تخدم عاد مش كيما، فهمت؟ لا، كانت خدمة اكثر، oui. voilà. اما généralement ما نمنش بهم برشا. généralement voilà، ما نخرجش. آه. شنو جابوا لك؟ ونحى الفيستا، ريتها، ريت وريتك في مد يده على الكرسي، ريت سعيد فهمنا، c'est bon. انا خذيت numéro امها باش نعاود نكلم امها direct، نقعد تكلم لها الوالدة direct، ما عادش، c'est bon. سقط المسقوط، سقط الجدار برلين. شعود نهز تليفون، كلم تاتا، تاتا نقول لها راهو عيب، راهو بنتك راهو كيفاه مدينتين وكذا، فهمتني؟ والبابل وكذا، يعني je suis moi sur l'autoroute مش sur la route. fraise، وانت؟ orange. تحب l'orange ولا ال fraise؟ انا نحب اكثر bon هذايا مانجا. assorti. cheers. قالها cheers. فضحتنا يا نادرة، يا نادرة فضحتنا يا نادرة ليل. قالها cheers، هي cheers، قالت له مد تاخو يا اخي، عمل هكا bon. cheers. cheers يا اخي، مد يضحك. شبير زين. هو قال لك cheers. اه، مش بالعكس. هزتولي. رجع له الكاس اللي عطاولي. رجع لي. cheers. cheers. كيفاش تاكل healthy ولا juste ما تحبش الحلو ولا؟ سكالوب، حاجات خفيف، مقرونة، سلايت، slice. جبونيت، فهمت؟ شقال شقا؟ خفيف، مقرونة، سلايت، slice. سلايت، slice، juste قال slice على خاطر اخر كلمة قالها سلايت، باش ما يتعبش في الجملة اللي من بعدها، عاود بقت واحدة تشبل. جبونيت، فهمت؟ ما تاكلش مقارن، حاجات هكا وخبز؟ اي، العروبي ناكل، mais الخبز ناكل برشا خبز complet. انا مشكلتي نحب برشا الماكله. نعم. وفي تونس نولي ناكل برشا، الماكلة عندنا ياسر بنينه. هو يحب برشا الماكلة وفي تونس surtout ياكل برشا، donc السؤال الجاي هو شنو؟ عليه في تونس انت ياكل برشا، مالا وين تعيش؟ اين ندور؟ هذا اسمه جواب piège السؤال، اسألني سؤال نحبك انا تسألهولي. في تونس نحب الماكلة العروبي نتاعنا بنينه، فهمت؟ اما sinon برا ما اكلتش برشا حاجات. تو مشيت لتركيا par exemple، ماكلتهم ما تعجبنيش، قويه، كباب. كباب. فين سافرت انت بخلاف تركيا؟ مشيت تركيا واليونان. مشيت ماليزيا. ماليزيا مشيت لها صغيره، ما نعقلش على روحي الحقيقه، مشيت مع الدار واحد، فهمت؟ ماليزيا مشيت لها صغيرة، ما نعقلش على روحي، اكثر كذبه نكذبوها ونحن صغار هذا. mais تركيا واليونان نتذكرهم بالكدا. وانت وين سافرت؟ انا مانيش عايش لهنا في تونس. كيفاش؟ انا مش عايش لهنا في تونس، donc عايش برا؟ oui. وين برا؟ عايش في دبي. برج. كرهني في زكم دبي، ما عادش حاب نمشي لها يزب. عايش برا؟ oui. وين برا؟ عايش في دبي. برج العرب بعد. عايش البرا، وين برا؟ لا، déjà كبرت غاديكا، donc. خدمة غادي زادة؟ الخدمة بين تونس وغادي. تسافر معناها ما نحب ال voyage ات. حتى انا نحب أنا أكثر حاجة نحب- apparemment نهار الكل في بلاصه. déjà فلوسي خلي دبي ولات الداخل، ما عادش البر. ماشية في ال voyage ات، نحب ن voyager، نحب اي، ما تصرفش برشا على ال voyage ات باش تلقى ما تصرف نهار اخر. انا je préfère ما نصرفش في حاجات اخرى باش نصرف في ال voyage ات. حاجات اخرى كيما شنيا؟ ما عادش، انا ثم عباد تلقاهم يصرفوا على الدبش، يصرفوا على انا لا، je préfère ن investi في voyage، في appartement، في حاجه. مالا جعب الدين جعب ابو، ي investi في appartement، تقول عم ابراهيم الزب. والله نستنى فيه باش يجيب لي فكرة بنت قحبه باش نقول في appartement. اول مرة نسمعها هذا، شكون ي investi في appartement؟ تقول جد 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 يحكي، قريب يقول لي تي ارض ازبر ذالي من appartement. فهمت. معناها فمه معوج ولا هو يعوج فيه؟ ما عندي حتى فكرة. عصو عنده لحي، والله مانيش عارف الحقيقة. الولاد هذوما رايكم توم، انا الحقيقة مانيش مركز معاه. تنفعني انا. خاطر ما زلت نتفرج في الفتنة، قاعد نتفرج في الفتنة انا تو، ماني حلقة ماتشي ما زلت ما وصلتش. خير من انا دبشي قبل ما كلتي، ما نكذبش عليك، لبيسه. فهمت، انا دبشي قبل ما كلتي. واحد يموت بالشر مش يلبس. ليه؟ mais انا نحب روحي، خاطر توا وليت الدنيا مظاهر برشا، فهمت؟ يغزروا لك انت من برا اش عندك، شيء المهم في معدتك، ما يغزروا لك معدتك هما. هي ما انت تعيش الليل روحك ولا تعيش العباد؟ الحقيقة نعيش روحي والعباد زوز، ما نحبش يكون زوز. نتاعي. اما واحد كيف يركز برشا مع العباد تولي ما عادش ترضي روحك انت، ما تنجمش en fait ترضي العباد الكل. الحقيقة غالطة، بلاصتو مش في ماتشي، بلاصتو في الفتنة. يجي خو كطفل عصو عنده عص لا هي يجي خو طفل هذاك ولدك نجلة بن عبد الله. فهمتك، انت لبيس معناها على base ولا ايه معناها؟ عادي، مش اللي نعديه ما غير دبش اكثر من اللي نعديه بدبش. غير دبش؟ نحب نخدم بدني ونحب نكون ما غير دبش. يا ولدي يا ولدي يهديك، عيش ولدي، شبيك يا ولدي؟ شو تفقدوه؟ يطلعش قاعد على حاجة إذا تقلق فيه بكشي فما حاجة تكرد فيه يا ولدي شبيك يا ولدي يهديك يا ولدي شبيك؟ تفقدوا العباد، راه فما عباد تعاني. شنو قتلو انت لاباس؟ قالها عادي، نعدي الوقت من غير دبش اكثر بالدبش. عادي، مش اللي نعديه ما غير دبش اكثر من اللي نعديه بالدبش. ويعوج في خشمه وانا ما فهمت شيء، عوج في فمه ويتلوبغ. يا ولدي شبيك؟ غير دبش؟ نحب نخدم بدني ونحب نكون من غير دبش وكهو. اش معناها من غير دبش؟ نجم نقص بابا يتفرج. واحد من غير دبش معناها في السهلة تقصد بالفوق معناها، فهمتك. في البلايص الكل، مش كان في السهلة. شنو تمشي للعطار عريان معناها؟ فهمتكش والله الا فهمت. Bon، انا من les activités اللي نحب نعملهم كل نهار تلقاني نحب نمشي للبحر، نحب نمشي لل piscine، نحب نمشي لل salle de sport، donc في هذوما من غير نحب حتى في الدار تلقاني. قال يا كيكا كلهم يا جوبا اللي يعمل بدني يوليو يحكيو هك. والله ليه ما نتصورش فما عباد عاقلة لابس عليهم الباهي والخايب partout. C'est quoi ça؟ Quel article؟ شنو هذا زب؟ شبيه زبي؟ نيك مفتولة هرج حاس ودبش ودرشنية. ما غير دبش، donc ب short معناها ندور كاو. توا انت بدبش ولا ما غير دبش؟ بدبش، جيت بدبش. الحمد لله يا ربي، الحمد لله. اما منعش شوية اخرى سخنت déjà هكا. تسخن؟ ربي يستر الواحد يكمل ال date كيفاش. بابا يتفرج بالحق. عادي عادي، لا ليا ما نحشم. كان جينا وحدنا ممكن، فهمت؟ mais نخرج وخلي الكاميرا تصور. زيد شوية اخر. خلينا نسخن. حتى انا ما قلتش تو، معناها قلت من هنا لاخر الحلقه. اعطيني شوف يدك لحظه. يدي؟ Ouais. D'accord. Ça va. Ça va شنو اللي بالضبط؟ محلاها يدك en plus. عايشك. نحس يدك بتاع حديد ماك تعمل musculation، حاجات هكا معناها، فهمت؟ إيه. اما انت يدك محلاها. حتى انت محلاها، نحب يد الحديد. لا حشمت والله. قال حاجة من هيك، هذا اللي قصاه في المونتاج. الزب ذي ما كان نوع الولاد، عرفتك، ذي ما كان نوع الولاد اللي خليني نسي والله نحب نسكت، راه باش نقول كلام من هيك. الزب كي زبي راني خطاوني بالله سايبوني، وراني كلامي خايب، راهو كلامي راني شاد روحي، راني تي تتكلم، تي كان نتكلم تسقفي تيح تيزي هكا توا هكا. تي خايف لبابا يحل بيب يدخل يقول لي تتكلم عصبالانيكم. خايف لبابا يدخل لي هكا بدا شاد ال lunettes مهبطها على اخر تنقور تخش ومش عارف كيف تبقى شاده، وشاد التليفون تقول لي كي يتكلم نيك تكلم ويني معاك عايش ولدي. عليها نحب عشرة الحاكم، عشرة الحاكم، اي عبد الرحمن. Donation 10 دنانير من عند خونا عبد الرحمن. يا حلاوة boyfriend متاع شيخ الجبل في دوب. الله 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 الله، قوية ياسر هذه قوية. Boyfriend متاع شيخ الجبل في دبي. عبد الرحمن، عبد الرحمن، خليه عبد الرحمن، ما قريتهاش مليح باش ما نطقش بالغلط. لا حشمت والله. حسيت حشمت برشا. انا بدلوها الطفلة ولا شنو الحكاية؟ تبدلت الطفلة برا، مش عملتوا لها في فوار، عندي فوار. انا نحيت الجاكيت، بديت نحي الجاكيت déjà. محليه انتو ليكا والله محليه. نجرب ال jus نتاعك بالله. جرب ال jus نتاعي. Fraise ما نحبوش برشا يعني. حتى انا كيف. شنو الغلة اللي تحبها؟ نحب ال pistache. الغلة معناها fruit. نحب fruit sec. هذا اقوى لقطة في رجولية، هذا ضحكتني. قرشيت عبد الغلة قالوا pistache، قالوا fruit، قصدي قالوا نحب fruit sec. هذا ضحك. الغلة معناها fruit. نحب fruit sec. بالحق والله نحب ناكل fruit sec. انا وين ساعة؟ انت شنو تاكل fruit؟ نحب برشا الاناناس. والله دي كان في الشلانكا حيانكا يحكي ياسر بلغة ذي متاع يمشي القسمة ونصيب، هذي style وليدك متاع قسمة ونصيب وستار أكاديمي ستار أكاديمي البرا زيدا مش تاع العرب. انت شنو تاكل fruit؟ نحب برشا الاناناس، banane، حاجة الكيوي، الحاجات القارصة en fait نحبها. نحب الحاجات الغالية انت. نحب الحاجات ما تاكلش هندي وحاجات هكاكا basique معناها. والله الهندي ما نحبوش بالحق. حتى هو ما يحبكش الهندي يزب. معناها قلت لي هندي صحيت متاع نكتار، هذوما بروفيلات تاع نكتار الزب. الهندي ما ناكلوش جملة. نعرف الهندي يقولوا يعصم ولا شنيا. لا مش ما عنديش غرام بيه الحقيقة. يقولوا يعصم ولا شنيا. لا مش ما عنديش غرام بيه الحقيقة. كيوي تلقاهم في l'Afrique البلايص هكا. نلقاهم في شنو؟ في l'Afrique معناها في الكيوي. اي نحب l'Afrique. والله تحكي والله بالحق انا ماذا بيا نمشي لبلاصه معناها كيما السنغال، بلايص هكا في معناها في les Afriques، في l'Afrique معناها فهمت؟ في les Afriques. انا السنغال déjà كلموني باش نعمل حفلة فيها. ما تقوليش في داكار. والله نسيت البلاصة شنو اسمها بالضبط، اما finalement يدي بالرسمي شكون طفل باش يعمل حفلة في السنغال زبي والله لا نعرف. شي يغني نام يغني شنيا وبني وات. يغني وبني. ما فما الوتري وفما الدرشلي. ذامرة والله اذا عندي نقشات. مازلنا نشوفوا فيها الحكاية. عندي un ami غادي. عشرة الحاكم، عشرة الحاكم. اي معاذ الرياحي، الشبيبة قاعدة توصل في صوتها. قال لي اكثر épisode باش نتشمت فيها يزبي مرزن عصو اللي ينيكك في مخك اللي هو بالرسمي مصدق روحه. احلى معاذ الرياحي والله. معناتها مش مشكلة مش مني انا، ما تعبروا على رايكم لولي. مشكلة مش مني انا، هو كيكة معناها. يا ربي راسي كرشي بديت تجري. ميرسي يا معاذ يا grande، معروف في السنغال. plutôt معناها قبل، فهمت؟ مش قراب معناها، juste تعرفوا برا. لي نعرفوا بركة، فهمت؟ ولد. هو قال désolé désolé désolé، لا أستطيع في هذا الشهر احتراما وتقديرا في هذا الشهر المعظم ما نجمش كمل 34 ثانية بركة، تقول 3 دقائق. والله مسختك يا أهلي، بعث ال lien والله في بالي بعث، والله نزلت على ال lien في بالي باش والله نزلت على ال lien في بالي باش نلقى غناية من غنايات، والله اخي ما طلع وبني. السفير نتاعهم عادي، ما نعرفش. ما يشوفوا لنا حفلات اخرين ولا هكا. حفلات شنيا في السنغال؟ هي تنكلم اسمه مامادو بالحق والله نعرف انا مين يسكن في السنغال والله. باهي مادامنا دخلنا في ال sujet نتاع الاصحاب، تامن بالعلاقات نتاع الصحبة بين طفله وطفل؟ انا ما عنديش best friend مثلا. ما حبيتك اكثر هكا. انا اللي نعرفهم الكل كبار في العمر، فهمت؟ لا j'ai rien dit. ليه معناها اصحاب مش صحاب، best friend mais كبار، فهمت؟ اش معناتها كبار؟ كبار في العمر معناها نديد عموماتي ونديد خوالي، فهمت؟ خدمت معاهم. نديد خوالي. طبة، محامين، فهمت؟ وين تعرف عليهم؟ حكم خدمتي معناها، فهمت؟ وانت en fait تسكن مع ال famille؟ pour le moment لا. تسكن وحدك؟ لا انا وكوزينتي، mais الاكثرية انا عندي وقت toute seule معناها وحدي. لا انا وكوزينتي، mais الاكثرية انا عندي وقت toute seule. شنية هذيك؟ قصة في صبعك، شنية ذي ال va-et-vient اللي عملتها لي؟ Qu'est-ce que ça s'appelle هذا؟ تاتا بيه هاني نقيد، انا هاني نقيد فيهم باللقطة باش نرجعوا من بعد للمافيولا. تنقول لك كيف ها هو قال. تعب العبيد فرج نية يا ميمتي، تفرج نية نيكم نحط سوابعي في النار كان ما يطلعش جدد وجهه بكا الابليكاسيونات متاع البنات. نحط سوابعي هذوما نحطهم في جعبة غراب كان ما يطلعش جدد منظره بالابليكاسيونات متاع البنات. ازاي باش ما نقولش كلمة اخرى خيت، خلينا نخرج فيه ساعة بالله. جاني الردان تينا بنحي عليا ما عادش فيسا، خلي توفى الحلقة خلينا نتعد من واحد. عندك برشا تسكن واحد معناها؟ عام ونص. عام ونص وانا هاني نبلع وساكتة. كيفية جيت طفل ذي وظلمته الدنيا والله. كان جي وموا طفلة زبورة ناس استنفعنا منه. كيفية جي ذكر ربي سبحانه أعلم وكا هو اللي اختار. قال لي زبي هو نفسه اللي في الانستغرام يوديني قلت لك وابنا راك تقد صاورك تقد عينيك ولا خشمك ولا درش تعملوا زبي الولاد ارزنوا النم. نجم نعرف مانيش قاعد نخاطب، ما نتصورش واحد هكا يتفرج في الزبي ماني. وحدي ربي يعلم. خلينا نسمع بالله. برشا تسكن واحدة معناها؟ عام ونص. عام ونص وانا هاني نبلع. عشرة الحاكم، عشرة الحاكم، اي يا ربي على تونس يا عبد الرحيم، يا ربي ريت يا عبد الرحيم، ريت ريت نكت البلاد. Merci beaucoup على 10 دنانير يا احلى عبدو. وحدي ربي يعلم بيا وكهو، فهمت؟ وال période هذه ما عرفتش شكون، ما دخلش حد؟ والله انا جيت l'émission باش نعرف، فهمت؟ ايه. ما نحبش عبد يبزنسني في الشارع، نحب نتحط في الامر الواقع معاه كيما هكا، فهمت؟ بيناتنا حيط لا محالة. احنا هذا اكثر شوية من الامر الواقع اللي احنا فيه، bon. صحيت. حاجة جديدة عليا ما راحتنا على الاخر. Oui، كيفاش مواصفات l'homme idéal اللي تحب تكون معاه؟ L'homme idéal ماذا بيا يكون متربي، فهمت؟ ويعرف كيفاش ياخذ طفله، نحبو حنين برشا، فهمت؟ العمر حاجة العمر كيما ماهوش repère، ما عنديش مشكلة مع العمر. قلت لك déjà اصحابي الكل يكبر كبار منك. في العمر، فهمت؟ عادي. ما وانت كيفاش تحب الطفلة idéale؟ Il faut qu'elle soit pasta al dente. Bon, Quoi؟ يا كاو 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 الزبي، خلينا نمشي نايك نبيع كرارزي انا قد testicules تسوى كاو كاو زيت pasta al dente حك في اللسان و testicules قد نبيعهم حتى زكم باش ترسوم كاو كاو باش نمشي في vacances كاو testicules prix c'est كاو زوز يجيو 12 12400 اورو نيكم هزبي نبيع زكمهم ب10,000 الزوز، يعني ب10,000 نبيعهم الزوز يجيو قديه زبي؟ 35 مليون. نمشي نيك كرهبة شعبية زبي انا كهو يز يزي pasta al dente ولا شقاش قاعد جاون على زبوبنا. Idéale. Il faut qu'elle soit pasta al dente. Pasta دانوس دانوس جوبانتيني عروس دانوس دانوس الوحيد اللي باش يفرح كي يطلع راجل. Pasta al dente، اه يا سي pasta al dente، ايش معناتها pasta al dente؟ Pasta al dente ولا بكش يحب باستا البنتو، باستا البنتي، pasta al dente، pasta معجون اسنان، pasta al dente، معكرونة al dente، هاي ما نوع متاع مقرونة معناتها يحبها pasta al dente محرحرة، مقرونة محرحرة، مقرونة نوع متاع مقرونة، مقرونة معناتها تعبير مجازي، فهمتني؟ مقرونة يحبها كيفاه تيب نص تيب عليه، ما قالش نحبها عثمان تنتي ولا حاجة هكا. Merci beaucoup يا سارة الكامل، الوحيد اللي باش يفرح كي يطلع راجل. مانيش باش نفرح انا مانيش باش نفرح يا سارة. Bon. Quoi؟ ليه j'ai pas compris شنو؟ لا قلت لك bon الطفلة اللي نحب نكون معها، bon نحبها تكون سمرة، نحب البنات السمر. مالاش مدخل الباستا تو باش نيك البيرو نطلع دين والدين طيشو من deuxième étage. لا يحشم. وانت déjà هاك من يدك عرفتك سمرة. آه. باش تعرفها. اه. على يدي قلت لي سمرة، كيفاش عرفتها سمرة برشا معناها؟ لا مش سمرة برشا، السمرة عسل. آه. ايه محلاه الفينير نتاعي. عايشك، ميرسي. سمرة عسل. شنو نحبها تفهمني، نحبها معناها تكون open minded، نحبها تكون sportive. Sportive oui ça va. نحبها تكون indépendante. كيفاش؟ فاهمة الدنيا. فاهمة الدنيا اي. تحب الفواياجات كيفي انا. شي برجك؟ ودي نقصونا بلزكم بزب ودي فماش قاعد ما باه يعني جوبا اس اس اس. كنت Sagittaire. Impossible، لا والله بالحق. انت زاده.